ازيكم يا جماعة عاملين ايه؟ النهاردة انا بوريكم النصب اللي مال الدنيا دلوقتي، التجار اللي بيبيعوا الموبيليا. شوفوا اوضة الاطفال عندنا عاملة ازاي. جايين ننقل اوضة النوم، لقينا السرير فك من بعضه ورق، والله زي ما انتوا شايفين كده يا جماعة، كله ورق. للاسف ما فيش حد عنده ضمير نهائي. اوضة النوم ما كملتش 3 سنين، ورق كده زي ما انتوا شايفين. لسه يا دوب بنشيل السرير لقيناه فك من بعضه خالص. اوضة نوم تمنها 12,000 جنيه، ما كملتش والله العظيم، ما كملت 3 سنين زي ما انتوا شايفين كده. مع شوف السرير عامل ازاي، فك كله من بعضه خالص والله، جايبينها من دمياط. طب ده يرضي ربنا يا جماعة؟ شوفوا الابلكاش، مفيش اصلا ابلكاش، كل ده ورق، كله ورق. يعني السرير لو جه عليه شوية مية هيفك من بعضه خالص. انا مش فاهم ازاي تاجر يبيع اوضة نوم بالشكل اللي انتوا شايفينه ده وتشتريها. للاسف ما تكملش عندك حاجه، وهو واخد فلوس، يعني هو مش عطاها لك ببلاش اصلا. شوفوا يا جماعه اوضه النوم عامله ازاي، دي اوضه نوم اطفال. والله العظيم السريرين يا دوب بنحركهم من مكانهم، فكوا من بعض خالص. والدولاب زي ما انتوا شايفين، انا خفت احرك الدولاب من مكانه، لان لو جينا نحركه اصلا انا خايف يتقسم نصين بالشكل اللي هم عاملينه ده. ربنا يسامحهم بقى، واعملوا شير للفيديو ده يا جماعه، يمكن يوصل لحد عشان ما يضحكش عليه او يتنصب عليه. وشكرا جدا.